ازاي نكون ناس منجزة او ازاي نخلص حاجات كتير في وقت قليل. بورك لأمتي في بكورها. وانت الفترة الجاية محتاج جدا تبعد عن الملهيات دي. مين عنده الشجاعة يطلع موبايله ويمسح الابلكيشن دي؟ حلو قوي ده. انا شايف الناس بس بشكل عام مش انت يعني كسلانة الفترة دي شويتين، ودي فترة اصلا محتاجة في الطبيعي علو همة. فخليني اقول لك على حبة خطوات كده تخليك شخص عالي الهمة. يمكن بيوصلنا اسئلة كتير شوية، هو ازاي نكون ناس منجزة او ازاي نخلص حاجات كتير في وقت قليل. فخليني اديك حبة نصايح كده. اولا، مش هتكون شخص عالي الهمة الا بالاستعانة بالله سبحانه وتعالى. لازم تستعين بربنا وتبقى عارف ان انت من غير ربنا سبحانه وتعالى انت مش هتقدر تعمل حاجة. طب ازاي تستعين بربنا سبحانه وتعالى؟ انك تتيقن وتبقى عارف في نفسيتك كويس جدا ان انا من غير ربنا ولا حاجة، ان انا من غير ربنا ما يكرمني مش هقدر اعمل حاجة، وان انا لو معايا ربنا سبحانه وتعالى كل عسير هييسر باذن الله. ده معنى الاستعانة، انك تفتقر لله سبحانه وتعالى. انا من غير ربنا مش هعرف انجز اي حاجة. ده معنى الاستعانة يا شباب. طيب، الحاجة التانية صراحة اللي هتفرق معاكم جدا في الفترة اللي جاية ألا وهي إنك تصحى بدري. ويمكن أنت سمعت الكلام ده كتير قوي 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 قوي، بس الصحيان بدري ده يا جماعة والله سحر سحر، مش عايز أقول لكم إيه. حبيبك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بورك لأمتي في بكورها. يعني إيه بورك لأمتي في بكورها؟ يعني في بركة الصبح. والناس اللي جربت فعلا حاسه بده. انك لو عندك مثلا محاضره تسمعها 4 ساعات ولا حاجه، فانت لو صحيت الساعه 5:30 على الفجر كده ولا حاجه وبدات الساعه 6، فانت على الساعه 10 انت خلصت 4 ساعات. ده لو مش مسرع. فانك تخلص محاضره في قعده دي ما بتحصلش الا الصبح بدري، لان بين الظهر والعصر الوقت قليل، بين العصر والمغرب الوقت قليل، المغرب والعشاء مفيش وقت اصلا. بعد العشاء العشاء بقى والنوم، فالدنيا مضغوطه خالص بعد، فمش هتنجز كويس جدا حاجه على بعضها كده الا الصبح بدري. فنصيحه. الحاجه الثالثه، احنا كده قلنا الاستعانه بالله، الصحيان بدري. الحاجه الثالثه الا وهي البعد عن الملهيات. ودي يا جماعه آفة والله. احكي لكم كده حاجه بسيطه. لما دخل رمضان اللي فات انا قلت لازم اتخلص من اي حاجه احتمال تجيب لي سيئات او تضيع حسناتي. فقلت بس ايه الحاجه اللي على الموبايل ممكن تجيب سيئات؟ تيك توك، انستجرام. الفيسبوك انا فاتح البيج ما بتجيبش حاجه يعني، ما فيهاش على مستواي انا الشخصي ما بتجيبش حاجه. ماشي. فقلت بس خلاص لازم نمسح التيك توك والانستجرام يعني. وقد كان مسحتهم في بدايه رمضان. المهم، طول الشهر انا نسيت اصلا ان كان في حاجه اسمها كده. نسيت ان كان في حاجه اسمها سكرول وانا راكب العربيه كده بسمع بودكاست عادي. فجينا بعد العيد وكان في واحد معايا في المكتب عاوز يعمل فيديو كده معايا والكاميرا وبتاع، وقال لي هننزله سوا يعني، فلازم افتح عشان اقبل الاوبريشن ده. فنزلت انا التيك توك تاني عشان اقبل الفيديو معاه، وقبلت الفيديو وقعدت مثلا الابلكيشن على موبايلي يومين ولا حاجه. اقسم لكم بالله انا كنت تعبان تعب في اليومين دول مش طبيعي، ما استحملتش. عارفين يعني، عارف لما تبعد عن حاجه فتبقى مبسوط فترجع لها فتبقى زعلان جدا؟ ما استحملتش، مسحته تاني. ومن ساعتها لا تيك توك ولا انستجرام. فدي ملهيات، وانت الفتره الجايه محتاج جدا تبعد عن الملهيات دي. وقتك ضيق، وانا عايز اطمنك التيك توك موجود للابد، وانستجرام موجود للابد، والبلوجرز بيزيدوا، والفيديوهات الميك اب يا بنات بتزيد مش بتقل، والناس اللي بتعمل مقالب وحاجات بيزيدوا برضه. مش هيروحوا في حته، مش هيروحوا في حته. فانت استغل الفتره الجايه لوقتك انت بس، وقتك ده ما يضيعش الفتره الجايه. اخر حاجه هقول لكم عليها، ولكن مين عنده الشجاعه يطلع موبايله ويمسح الابلكيشن دي اصلا؟ حلو قوي ده ما شاء الله. يلا يلا طلع امسح نظف الموبايل، نظف. كده قلنا الاستعانة بالله وصحيان بدري، البعد عن الملهيات. آخر حاجة، دي روشتة سهلة جدا تطبقها إن شاء الله. آخر حاجة إنك ما تبدأش يومك أو ما تنامش إلا وأنت كاتب مهام اليوم اللي بعده. تاني، ما تنامش إلا وأنت كاتب مهام اليوم اللي بعده اللي هتصحى له تاني يوم. يعني تخطط لليوم اللي بعده، وخطط يوم بيوم كفايه قوي، ما تخططش اسبوع ولا شهر، خطط يوم بيوم كده حلو. انا ما بتحركش من غير النوت بوك بتاعتي، معايا نوت بوك كده ما بخرجش الا بيها في البيت، نايم صاحي دايما معايا. انا ساعات بخرج من الحمام اكتب حاجه واقوم داخل الحمام تاني عشان الفكره ما تتبخرش. انا بتكلم بجد.
لو انت سالتني في اي يوم، يعني قابلتني بالصدفه في اي يوم، بقول لك يا محمد انت عندك النهارده، هسمع لك. انا حافظ انا عندي ايه، قايم من النوم عارف عندي ايه. يبقى انا مش هبدا يومي ابدا بعشوائيه، مش هبدا يومي ابدا بعشوائيه خالص. انا لما اخرج من غير النوت بوك بحس ان انا سبت حاجه مني في البيت، هو راحت فين، انا ناقصني حاجه، عارفين؟ طب ماشي بيها مطمن عارف في اي وقت هتشتت هرجع لها. انا عندي ايه النهارده، خلاص الدنيا سهله. فلو سالتني النهارده عندك ايه هسمع لك عادي. عندي ايه عايز تعرف؟ فمهم جدا جدا تبقى كاتب. انتوا عايزين تعرفوا السؤال بجد؟ طيب انا غالبا سبت وثلاث واربع بيبقى عندي روتين بتاع السناتر وشغل بعد السناتر. يعني النهارده مثلا خلاص انا هصحى بدري، تمام، اصلي الاذكار بتاعتي، الورد بتاعي في العربيه اول ما اركب، المصحف جنبي في العربيه كده مثبت الموضوع ده. بعد كده السنتر الاولاني، بين السنتر ده والسنتر الثاني، فانا من اول ما صحيت لحد ما نمت انا وقتي مشغول. وده يا جماعه اللي بيخلي الانسان مش فاضي يبص حواليه، ودي حاجه صحيه. انك تكون دايما مشغول مش فاضي تبص على الناس ولا تبص حواليك ولا تشوف مين قال ايه عليك ولا مين بيتكلم عليك ولا مين قال. دي حاجه صحيه جدا جدا جدا. انا مش شايف قدامي، انا شايف حياتي بس. ودي نصيحه ليك، شوف حياتك بس. خلاص، ملخص سريع للروشتة: استعين بالله، اصحى بدري، ابعد عن الملهيات، اكتب خطتك قبل ما تنام.